الإخوان والأخوات، السلام عليكم ومرحبا بكم مجددا داخل موقع ecolweb.ma. هذا الموقع كما تعرفوا الخاص بتعلم المعلومات ورقمنة المقاولات. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتحدثوا على الموضوع اللي شاغل الرأي العام التجاري. نعم، الموضوع اللي أصبح مؤخرا حديث كل شباب، الباحث على تعدد المداخل والربح عبر الانترنت. موضوعنا لهذا اليوم هو التجارة الإلكترونية، لو كوميرس إلكترونيك باللغة الفرنسية أو الإي كوميرس باللغة الإنجليزية. هذا الشيء علاش تقديم اليوم غادي يكون موجه لكل المحلات التجارية التقليدية بمختلف أنواعها، تجار وحتى الشباب اللي ولينا كنشوفوهم كينشروا الخدمات والمنتجات ديالهم بشكل عشوائي على مواقع التواصل الاجتماعي، الواتساب، الفيسبوك، الانستغرام الى غير ذلك. وكيقولوا لك علاش مازال ما كندخلوش بزاف الفلوس. فبطبيعه الحال اسمح لي نقول لك اخويا ولا اختي انه الا بغيتو تدخلوا الفلوس خاصكم شويه د البروفيسيوناليزم او الحرفيه. وهنايا كنتحدث على الرقمنة، وفي المجال البيع والشراء كنتحدث على التجارة الإلكترونية، يعني متجر على الانترنت خدام عليك 24 ساعة على 24. إذا السؤال المطروح، شنو هي التجارة الإلكترونية والربح على الانترنت؟ شنو هما أفضل المتاجر الإلكترونية وكيفاش ترقمن محلك التجاري بموقع إلكتروني أو ما يسمى متجر إلكتروني 24 ساعة على 24؟ كيفاش ممكن الموقع ecolweb.ma يوقف جنبك ويعاونك دير الموقع ديالك من الصفر حتى للنهاية؟ باش نجاوبوا على كل هذه الأسئلة يكفي فقط تمشي للمنيو وتكليكي على الديجيتاليزاسيون أو الرقمنة. وكيف ما كتلاحظ هنايا هذه مختلف الخدمات اللي كيقدمها لك الموقع ecolweb.ma. اللي كيهمنا هنايا هو البوطون ويب، ومن بعد تكليكي على هذا ليكون أو الرابط. كيف ما كتلاحظ هنايا مختلف أنواع المواقع الخاصة بالخدمات، التجارة الإلكترونية، المطاعم، المدارس، للجمعيات، وحتى مواقع للصحافة الإلكترونية. أو بالنسبة للشباب اللي ولاو مؤخرا كيكريو دي باج على الفيسبوك والانستغرام وكينشروا فيهم مختلف الأخبار والمعلومات الخاصة بالمدينة أو الحي ديالهم إلى غير ذلك. الحصة اللي فات كنا تحدثنا على الموقع الإلكتروني والدور ديالو في رقمنة وتطوير المقاولة ديالك، ولا كنت ما شفتيهش غادي توجد الرابط ديالو في آخر الفيديو إن شاء الله. أما اليوم غادي نتحدثوا على المتجر الإلكتروني. إذا إلا كنت مهتم به يكفي فقط تكليكي على سيت إي كوميرس. هذا الكلمة دي إي كوميرس كتذكرني ببعض الأسئلة اللي كتجيني على الخاص، أنه بزاف الناس كيوجدوا صعوبة يفهموا مقالات الموقع حيث كلها باللغة الفرنسية. وهنايا كنبغي نزف عليك هاد البشرتين السارتين. الأولى أن الموقع غادي يصبح قريبا بالثلاثة اللغات، يعني باللغة العربية كامل أو باللغة الفرنسية أو بالإنجليزية كامل. في هذه الحالة فما عليك في الأول إلا تختار أحد اللغات وتدخل تستفاد من كل ما لدى وطاب فيه من تكوين ورقمنة. البشرة الثانية والمهمة أنه قريب إن شاء الله سيتم فتح مكتب لمدرسة الويب في أحد المدن المغربية، اللي غادي يكون خاص برقمنة وتطوير المقاولات الصغرى والمتوسطة، واللي غادي نديروا من خلاله شراكات مع مجموعة من المقاولات في دول غرب إفريقيا، وأهمها السنغال، كوت ديفوار، وايضا دولة غانا. والهدف الرئيسي فيه هو انت ولا انت، الشاب المقاول والشباب حامل المشاريع الطموحين والجديين. ومبادرات اخرى غادي نتعرفوا عليها بعد عيد الاضحى والعطلة الصيفية ان شاء الله. اذا نسدوا هذا القوس ونرجعوا للموضوع ديالنا. كيف ما تحدثت اليوم غادي نتعرفوا على المتجر الإلكتروني. إذا كنت مهتم يكفي فقط تكليكي على سيت إي كوميرس.
اي فوالا، حنا دابا في الصفحة اللي غادي نتعرفوا فيها على التعريف الحقيقي للتجارة الإلكترونية، وعلى أفضل 10 نماذج باش تخلق متجر إلكتروني، وفي الأخير غادي نجاوبوا على سؤال مهم اللي هو ماذا بعد؟ لأنه بزاف الناس كيظنوا أنه بعد خلق المتجر الإلكتروني صافي سالات المهمة ديالهم، والفلوس غادي يبقاو يتوصلوا بها يمينا ويسارا صباحا ومساء. وخليني نكون معاك صريح هنايا اخويا ولا اختي، انه والله الا ما قفلتي لا فورتي، الا انه كما اقول دائما هذه نهاية مرحلة البناء وبداية مرحلة التسويق. وهنايا كنقترح عليك تتبع زوج من رواد التجارة الإلكترونية في المغرب، سيمو لايف ومحمد إيد يحيى، واللي حصلوا مؤخرا على جائزة أحسن مؤثر للسنة في مجال التسويق والتجارة الإلكترونية، واللي تقامت الشهر الماضي بدبي بدولة الإمارات العربية المتحدة. وأيضا باش تانسبيرا من لي سيت اي كوميرس يكفي فقط تدخل الموقعين الشهيرين أمازون وأيضا الموقع علي بابا. بدون الإطالة عليك، وباختصار التجارة الإلكترونية باللغة الإنجليزية e-commerce هو مصطلح جديد في عالم الاقتصاد، ظهر مع انتشار الإنترنت مع بداية التسعينات من القرن العشرين، إلا أن بعض الباحثين أشاروا إلى وجودها من السبعينات في القرن الماضي من خلال أنظمة تبادل المعلومات الإلكترونية بين الشركات المعروفة بالإلكترونيك داتا انترتشينج، وهي كتعني ترويج للمنتجات سواء كانت سلع أو خدمات باستخدام شبكة الإنترنت. وبالرغم من الحداثة ديالها إلا أنها أحدثت طفرة هائلة في مجال التجارة، إذ جعلت من السهل الوصول إلى الجمهور المستهدف في دقائق من خلال مواقع التواصل الاجتماعي ومحركات البحث المختلفة. بالنسبة للتجارة الإلكترونية عندها بزاف ديال الميزات، خلينا نلخصها لك: تسهيل وصول المنتجات للعملاء اللي هما الزبناء، وايضا توفير الوقت والجهد. وكيف ما تعرف صبحت هي لا مود دوجوردي، خاصة مع بعض كلماتها الرنانة كالدروب شيبين، شوبيفاي، الووكوميرس، الجوجل ادز، الفيسبوك ادز، الادورد الى غير ذلك. ودابا ننتقلوا نتعرفوا على افضل نماذج المتاجر الالكترونية، وخليني نبدا لك بهذا الرقم. أن الدراسات الأخيرة كتوقع أنه من هنا ل 2023 22% تقريبا من التجارة غتكون عبر الانترنت. نعم 22%، واللي هو بزيادة 6.5% بالمقارنة مع سنة 2020. هذا اللي خلى بزاف ديال الشباب يتجهوا للمتاجر الإلكترونية، لأنه مستقبل التجارة غادي يكون عبر الانترنت. وراك لاحظتي هذا الشيء مؤخرا، وخاصة مع بداية جائحة كورونا. يلا ندوزو دابا نتعرفوا على المتجر رقم 1، متجر إيستور. هو نموذج مرتب وجميل مع إمكانية كاملة لتخصيصه مع الووكوميرس. يعد الإيستور أفضل نموذج للتجارة الإلكترونية لعام 2020. صفتك مالكة لمتجر عبر الإنترنت غادي يكون جذب العملاء وبيع المنتجات أسهل كثيرا، لأن هذا المتجر كيحتوي على خواص مميزة وعدة إضافات يمكن تخصيصها، واللي تساعدك لبناء متجرك الإلكتروني بكل تنظيم واحترافية. ننتقل دابا للمتجر الثاني، متجر أسترا. هو نموذج سريع وقابل للتخصيص بالكامل، جميل ومناسب لمواقع الويب التجارية وواجهات الووكوميرس. هو صغير الحجم للغاية وغادي يوفر لك سرعة لا مثيل لها. صمم مع وضع تحسين محركات البحث في الاعتبار. إذا كتبحث على متجر أساسي ومثالي فلا مزيد من البحث. أسترا هو من بين أفضل هذه النماذج. متجر أوسيون WP هو نموذج مثالي للمشروع ديالك، خفيف الوزن وقابل للتمديد بدرجة كبيرة. غيمكنك من إنشاء أي نوع من مواقع التجارة الإلكترونية بتصميم جميل ومحترف.
سريع جدا وسريع الاستجابة وجاهز ل RTL. ال RTL هو اختصار العبارة Right to Left، من اليمين لليسار، بالنسبة للأشخاص اللي بغاو الموقع ديالهم يكون كله باللغة العربية. هناك أيضا وظائف أخرى كالترجمة وأفضل ممارسات تحسين محركات البحث ومميزات الووكوميرس الفريدة لزيادة التحويل وغير ذلك الكثير. يمكنك أيضا تعديل الإعدادات على الجهاز اللوحي والجوال بحيث يبدو موقعك جيدا على كل جهاز، وهنا كنقصد جهاز الحاسوب، تابلت وأيضا الهاتف. فهو أفضل صديق لإليمنتر والووكوميرس وقابل للتوسيع، مما يجعل تخصيصه وتوسيعه أمرا ممتعا. ندوزو دابا نتعرفوا على المتجر رقم 4. متجر ستور فرونت هو النموذج الأمثل للمشروع ديالك، لأنه تصمم وتطور من قبل مطوري الووكوميرس الأساسيين، كيتميز بالتكامل الموصى به مع الووكوميرس نفسه، بالإضافة إلى العديد من الإضافات الشائعة لعملاء ووكوميرس. هناك الكثير من خيارات التنسيق والتلوين المتاحة لتخصيص متجرك، والعديد من أماكن التصميم التفاعلي الكثير. فإذا كنت كتبحث عن قالب ووكوميرس فبهذا المتجر ستكون لست بحاجة للمزيد من البحث. المتجر رقم 5. متجر زيكسي لايت هو نموذج متميز يعتمد على أداة التخصيص تم تصميمها لإنشاء تجارة إلكترونية مذهلة أو متاجر عبر الإنترنت بأكثر الطرق الرائعة الممكنة. ننتقل دابا للمتجر رقم 6. متجر اكسسبريس بارالاكس هو نموذج لموقع ويب أو لمتجر عبر الإنترنت جميل بصفحة واحدة، ما يميزه على باقي المتاجر الإلكترونية الأخرى. نتعرفوا جميع اللحظة على المتجر رقم 7. متجر بنت هو نموذج ذات تصميم جديد تماما، خيارات مرنة واستخدام سريع خفيف الوزن. فهو متعدد الأغراض، متخصص في المتجر عبر الإنترنت وما إلى ذلك. إنه يعمل بشكل جيد مع الإليمنتر وجميع منشئي الصفحات الرئيسيين. ننتقل حاليا للمتجر رقم 8. متجر 8 ستور لايت فهو نموذج للتجارة الإلكترونية لإنشاء متجر عبر الإنترنت أكثر ثراء بالميزات، والذي يسمح لك بإنشاء متجرك عبر الإنترنت في أي وقت من الأوقات. تصميم جميل، صفحة رئيسية قابلة للتكوين بدرجة عالية، شريط تمرير المنتوج، قائمة عرض المنتجات المميزة، تكامل فيديو يوتيوب على لافتة منبثقة، أيضا تخطيط عرض فئات متعددة، بحث عن المنتوج وما بعد، ترويج شريط جاهز للترجمة، وأيضا دعم ال RTL اللي سبق وتحدثت عليها. نتعرفوا اللحظة على المتجر رقم 9. متجر فاشينيبل ستور هو نموذج متوافق تماما مع الووكوميرس بلاجن، كما أنه سهل الاستخدام وكيحتوي على العديد من خيارات التخصيص بما في ذلك شريط التمرير مع شرائح غير محدودة، ويمكنك استخدامه لمتاجر الأزياء ومتاجر الملابس وأيضا متاجر الأحذية ومتاجر الأثاث. وننتقل دابا للمتجر رقم 10. متجر شوبين كارت هو نموذج جميل مصمم خصيصا للمتجر والتجارة الإلكترونية والتسوق، ويناسب أيضا أي نوع من متاجر التسوق التي تحتوي على جميع الميزات التي تحتاجها لإنشاء متجر مذهل. يتكون المظهر من مكونات منظمة جيدا، لذا من السهل تعديل كل شيء وتخصيصه لإنشاء متجر محدد يلبي احتياجاتك. موقع ecolweb.ma الخاص بتعلم المعلومات، البرمجة والتصميم الجرافيكي غادي يقدم لك هذا البونيس واللي هو المتجر رقم 11. متجر PC e-commerce shop هو الحل النهائي لإنشاء متاجر عبر الإنترنت متعددة الأغراض، مثل متجر الكتب عبر الإنترنت، متجر العناصر الإلكترونية، متجر الهواتف المحمولة والأجهزة اللوحية، متجر الملابس والأزياء، متجر مستحضرات التجميل وحقائب
حقائب بيد، متاجر طبية، متجر رقمي، بوتيك السجاد، متجر المجوهرات الفاخرة إلى آخره. كما يغطي أيضا الأعمال المختلفة بما في ذلك التكنولوجيا والرقمية. ومنصة تسوق إلكترونية فهو مبني على البوتستراب، هادشي اللي كيجعلو قاعدة مثالية لبيع عناصر التجارة الإلكترونية متعدد الأغراض لبيع منتجات مختلفة بطريقة رائعة. هذا النموذج فهو سهل الاستخدام مما يجعله مناسبا تماما لموقع التجارة الإلكترونية الاحترافي الخاص بك. فنموذج متجر بي سي اي كوميرس شوب للتجارة الإلكترونية متعدد الأغراض هو كل ما تحتاجه لترك بصمتك في عالم التجارة الإلكترونية. وفي الأخير غادي نتعرفوا على شنو هي الأشياء اللي غتحتاجها لتشغيل متجر على الإنترنت وبداية الأرباح. فالحصول على متجر إلكتروني عصري ليس نهاية اللعبة بالنسبة لك، هناك أشياء أخرى يجب أن تأخذها بعين الاعتبار، أهمها ليبرجمون ويب أو باللغة العربية استضافة الويب. كتعتبر الاستضافة هي العنصر التقني رقم 1 الذي يؤثر على قابلية استخدام متجر التجارة الإلكترونية الخاص بك والسهولة التي سيتمكن من خلالها العملاء أو الزبناء من الشراء منك. علاش؟ الأمر بسيط جدا، وبما أنني علمي فخليني نعطيها لك بهذه المعادلة. مضيف بطيء يؤدي الموقع ويب بطيء التحميل، هذا اللي كيؤدي أن العملاء غادي يبقى ينتظروا وقت طويل باش يشوفوا المنتوجات ديالك، وهذا اللي غيخليهم محبطون من الاضطرار الى الانتظار، غيبقى ينتظروا كثير، وهذا اللي غيتسبب في ان المبيعات ديالك غتكون اقل. ثانيا سوفغارد او باللغه العربيه النسخ الاحتياطيه، كيتعد الحفاظ على أمان بيانات متجرك عبر الانترنت أمرا في غاية الأهمية. علاش؟ تخيل معايا أنك استيقظت يوما ما ووجدت جميع بيانات المبيعات والعملاء اللي هما الزبناء ضاعت بسبب مشكلة فنية أو هجوم قراصنة. إلا حدث لك هذا الشيء وما كانش عندك نسخة احتياطية من هذه البيانات فأنت تواجه مشكلات خطيرة. لكن ما تقلقش، الموقع ecolweb.ma كيقدم لك الحل وكيقول لك البقاء في امان، فما عليك سوى استخدام المكون الاضافي الاب درافت بلس. نعم كيف ما لاحظتي في هذا التقديم كنستعمل مجموعه من الكلمات التقنيه ليموتكنيك، لكن في المقابل فإلا ما فهمتيهاش مرحبا تواصل معنا عبر بوابتنا على مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك الانستغرام يوتيوب ecolweb.ma او تواصل معنا عبر الواتساب الموجود في الموقع ديالنا www.ecolweb.ma واللي فيه ايضا غتوجد مختلف التكوينات والخدمات من اجل رقمنة المقاولات الصغرى والمتوسطة. ننتقلوا دابا ونتعرفوا على العنصر الثالث اللي خصك تاخذه ايضا بعين الاعتبار اللي هو السيو. ببساطة السيو باللغة العربية هو تحسين محرك البحث، واللي هو الطريقة اللي كتجعل الناس يوجدوا الموقع ديالك على جوجل، وماشي فقط الموقع بل حتى المقالات واللي برودوي اللي كتضيفهم في الموقع ديالك. فعن طريق السيو وضبط هذه التقنيه فغيخلي الموقع ديالك يكون من الاوائل اللي غادي يبقاو يظهروا اون فوا اي شخص دخل لجوجل ودار مثلا السميه ديال شي برودوي. العنصر الرابع اللي هو الماركتينغ باغ كوريي او باللغه العربيه التسويق عبر البريد الالكتروني. وخليني نقول لك هذه المعلومه الاساسيه وبغيتك تسمعني مزيان، ان بعض المصادر كتقول ان التسويق عبر البريد الالكتروني عنده عائد استثمار بنسبه مهمه. اذا فما عليك الا تجعل البريد الالكتروني اللي هو الايميل جزءا رئيسيا من جهودك التسويقيه المستمره. فالبريد الالكتروني هو افضل طريقه للوصول الى زبناء او عملاء واعلامهم بما يجري في متجرك. اذا هذا كل ما كيتعلق بافضل نماذج التجاره الالكترونيه. والعناصر الجانبيه الاخرى اللي خصك تاخذها بعين الاعتبار لاعداد متجر الكتروني وتحقيق النجاح. فكما سبقت اشرت، اذا ما فهمتيش شي حاجه ممكن تواصل معنا عبر البوابات مواقع التواصل الاجتماعي. اما بالنسبه للناس اللي محتاجين موقع الكتروني التجاره الالكترونيه يعني متجر الكتروني، يكفي فقط ملء الاستماره الاتيه.
بالنسبة للأشخاص اللي ما عندهمش حساب بريد إلكتروني الإيميل، يكفي فقط تضغط على الرقم وهو غادي يوجهك مباشرة للرقم ديالنا الواتساب وتخلي لنا فيه الرسالة ديالك. في النهاية إذا كنت أول مرة كتشاهد التقديمات ديالنا والعروض ديال الموقع ecolweb.ma، فكان معاك رميلي حسن، مكون ومبرمج في مجال المعلومات، مؤسس موقع ecolweb.ma، شاف البروجي من أجل رقمنة وتطوير المقاولات الصغرى والمتوسطة، وأيضا مستشار من أجل تكوين والإدماج بالأفارقة جنوب الصحراء في المغرب. مرحبا بك وبالاشتراك ديالك داخل بوابتنا على مواقع التواصل الاجتماعي يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، ecolweb.ma، مدرسة الويب، جميع الحقوق محفوظة. والسلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته.